مانع اي قرار، كلنا عارفين عم نضحك على حالنا، خلينا نعمل شيء مفيد، رح نضلنا بنقاش لشو في وزارة عدل؟ إذا اليوم القضاء عم بيواجه أصعب مشكلة بتاريخه، عم ينقسم عمودية وعم تقول له فيك تعمل شيء، حلوا وزارة العدل، استقيل. أنت اليوم عم تشهد على يوم أسود. معالي ريلي شوي. إذا ما فينا نروح، يلي عم بيصير مصير بلد، أنت عم تاخذ اليوم طرف، أنت عم تقرر تكون مع هالسلطة يلي عم تفسد هذا القضاء واللي عم تهزم هذا القضاء، كل شيء عم يقولوا خذ إجراءات. اليوم حضرتك وزير عدل، شو الاجراءات بدي اخذها؟ الاجراءات اللي بيسمح لك فيها القانون. عال ما الي حق اتجاوز انا مجلس قضاء يا عيني، ما الي حق اتجاوز مجلس قضاء، شو الصلاحيات؟ لك حق، لك حق تعمل مشروع قرار. شو هو القرار؟ انا بدي اعمل قرار. مين بيعين ومين بيقيل اعضاء حكوميين؟ تفضل تفضل عين، انا معك انا معك. خليني بلش. يا معليك الله يخليك، يا معليك روح شوي. وين مجلس وزراء؟ عاد بناء على اقتراح وزير. وين في مجلس وزراء؟ وين في مجلس وزراء؟ بلش يا اخي لا يا اخي، داعي داعي لحظة مئاتي داعي في جلسة أول أسبوع الجاي. معلش إذا جايين، لا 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 ما عليه ما عليه، في شغلة مهمة جدا، عم بتقيموا المسؤوليات عن كل العالم. أبداً أبداً. عم بلا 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 ريلي شوي، خليني أحكي هلا، ريلي شوي. عم بتقيموا المسؤوليات عن كل العالم، والمسؤوليات عن كل العالم إلها 3 سنين العدلية فارطة، هلا جايين بدكم تقوموا المئتية بهالقصة. sorry بلا ريلي شوي، ريلي شوي، أنا بدي أنطر، أنا بدي أنطر، لا لا معالي وزير، أنا بدي أنطر مجلس قضاء، أنا بدي أنطر مجلس قضاء. لا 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 أنا ما في ما لك حق، ما في ما في، عفوا عفوا. لا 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 لا. خلاص.